مرحبا بالاخوة المشاهدين. كما كتشوفوا غنعطيو شرح على الهزاز ولا كيليق يخدم زليج كبير زليج صغير. بالنسبة للحرفيين خصهم كلشي يكون متوفر عليه وما غاليش بزاف. المهم الانسان هو يتقن الخدمة ديالو ويطلب الثمن اللي كتستحق الخدمة ودوز خدمة نقية. تابعوا معنا الفيديو حتى النهاية. مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله الاخوة المشاهدين. كما كتشوفوا هذا الهزاز الحرفية خص كلشي يكون عندهم باش يتقنوا الزليج وباش يتباطى الزليج مزيان، وبالاخص زليج كبير، زليج كبير grand format. بحال هذا دابا، هذا متر وعشرين على 60. ضروري خصو هاد ال ventouse باش يتباطى مزيان. وهاد الزليج هذا 60 على 60 حتى هو يبغي الخدمة هاد سميتو الهزاز، وبحال هاد les serre-cloches باش تقابل الروبيني وبلاصة ال vidange.